وطنية نيوز، الواقع من المواقع. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ما يخفاكمش، اليوم الشعب شاهد المباراه، كانت مقابله قويه مثالي تيغنيف. في الحقيقة درت لنا صعوبات كبيرة في الشوط الاول، واستطاع الطاقم الاداري، الطاقم التقني، في الشوط الثاني دارك الامور، وكما شفتوا هدف الشوط الثاني كان مغاير للشوط الاول. احنا صدر الاهداف تاعنا، toujours الاهداف تاعنا راهي قائمه. احنا ان شاء الله كما نقول لك رانا نجيرو فيها match ب match. السمانه هذه كان فيها امور بزاف، منها تحفيزات اللي استطاع الطاقم الاداري باش كما نقول لك نسدوا العلاوات تاع deux primes تاع deux matchs. وان شاء الله السيمانة هذه، ان شاء الله يوم الثلاثاء عندنا مقابله ثاني، مقابله تنقل شوية صعيب في ولاية غليزان. ما يخفاكم الفريق تاع غليزان راه يولي petit à petit راه يولي. احنا نتمنى ان شاء الله السلطات المحلية تزيد توقف مع الفريق هذا ان شاء الله. لا، الحمد لله، اليوم المقابلة ما كانت سهلة contre une équipe مثال تيغنيف اللي ماهيش سهله، عندهم une bonne équipe. الحمد لله احنا عندنا les joueurs، انا نشكر les joueurs صحابي اللي كانوا bien concentrés للمقابله، والحمد لله كاع انا presque كاع 18 اللي كانت convoqués، malgré ثاني les joueurs اللي كانوا ماش convoqués وساندوا الفريق. الحمد لله احنا première mi-temps كنا قادرين نسجلوا، صعابه المقابله. الحمد لله deuxième mi-temps كنا bien bien concentrés، عطانا تعليمات الشيخ تاعنا الشيخ عيدو والشيخ قوميد، وان شاء الله مازال مقابلات، وان شاء الله نحققوا l'objectif تاعنا. الحالية انا نقول لك الوضعية الحاليه، راكم شفتوا، بالك راكم بدرايه بالمشاكل اللي عند الادارة تاعنا. احنا ان شاء الله نطلبوا من السيد الوالي، هو المسؤول الاول، هو اللي كيما نقولوا هو اللي يحل هذه المشاكل، خاطش presque président رئيس فريق راه حط la démission، ان شاء الله يتراجع عنها. وحنا نطلبوا من السيد الوالي والسلطات يعطوا الدعم للفريق في اقرب وقت. احنا خصنا في اقرب وقت باش نلعبوا l'accession اللي قالها اموال. الحمد لله، اليوم كي تشوف مباراة كيما هذه، l'adversaire كيما قال لك، نلعبوا contre l'adversaire اللي جا motivé وكاع. حنا الحمد لله، حنا كيما قال première mi-temps صح، وين كانوا يطيحوا راك تعرف، بزاف صوالح، وين deuxième mi-temps كان فيه les changements تاع المدرب وفاي تاع الانصار وكاع شغل. الحمد لله وين تمكنا من تسجيل ثلاث اهداف في ظرف 20 دقيقه، والحمد لله اليوم حققنا فوز هذا les joueurs وكاع الانصار، والحمد لله. احنا على هذا الفريق مولودية السعيدة وفريق الشهداء، احنا رانا واقفين مع هذا الفريق. قال لك كاين ولا ما كاش، احنا الحمد لله احنا نطلبوا من السلطات، من الوالي، من الولايه، وكاع كاع يعاوننا au moins sponsor. راك تشوف ال logo، اي لوغو تاع الفريق ما كاش تا ما pas sponsor تاع فريق، راك فاهم. احنا رانا نطيحوا ونوضوا، لازم يعاونونا، راك فاهم. احنا رانا اي وحدنا باش نحققوا الهدف اللي قل المعاونه، اللي قل président، اللي قل الولايه، الوالي يعاونوا معنا. خاطش علاه تشوف كي تشوف تريكو وهي اللوغو تاع مولوديه ما كان حتى واحد، شو رانا اي وحدنا نطيحوا ونوضوا. حنا نتمنوا من هذه السلطات ينوضوا معنا ويوقفوا معنا. حنا ان شاء الله نحققوا لهم كما قال لك. راك تشوف les joueurs الله يبارك يطيحوا ونوضوا، ادارة ثاني دايرة خدمة كبيرة الله يبارك، staff médical، staff technique، كل شيء راه واقف معنا. شاو احنا حتى الانصار، انصار ثاني نشكرهم، خاطر علاش ال résultat هي اللي تجيب الانصار. وحنا نتمنوا من الدعم من الولاية ومن الوالي ان شاء الله اللي يوقف مع الفريق. الحمد لله ربي وفقنا، وين كانت partie difficile شويه، بصح on a bien géré وكاع، وين تعليمات تاع ال coach وكاع طبقناهم. الحمد لله ربي وفقنا في deuxième mi-temps، وين استطعنا نسجلوا ثلاث اهداف، والحمد لله هذا هو l'essentiel، ونجيروها match par match. كنت نعاني من البواسر، ما نمشي ما نقعد. بعد ما استعملت ايمو براو اللي يناسب المرأة الحامل، صبت راحتي واطمنت على صحة ال bébé ديالي، ما كاين نزيف ما كاين ألم. ايمو براو، قاع نبراو. وطنية نيوز، الواقع من المواقع.